دونك هذاك الوطني ساهل. دابا غنبداو وطني جديد 2014 نورمال فاسيل ماسيل تا هو زويون. كنتمنى تكونوا مرتاحين. يلا حنا قطعنا اللايف غير باش اصلا كل وطني نخليو فيديو بوحديتو باش في يوتيوب يتحط لكم كل فيديو بوحديتو وترتاحوا شويه وكذا. نتوما راكم عارفين بغينا سيونس مات من مور هذا غندير سيونس مات 2010 ان شاء الله. من مور هذا غادي ندير سيونس مات 2010. من مور هذا ندير سيونس مات 2010 زويون حتى هو. حاولوا ما تعطوش فيه هذاك بزاف ولا تحوروا ولا المهم على حسب شنو واقع. دونك هنا اوني ترانكيل اوني بيان اوني زوينين. مكاينش مشكل. يلا دونك نبداو نكملو. دونك هنا شنو عندنا بي سي 2014 نورمال. بي سي 2014 نورمال صافي. بسم الله مابلاش مشكل. يلا جيتو حجاب الدراري كاملين رحنا عارفين. وي راكم عارفين بروغرام ديال لا سيمين باقي غنحطو غدا ان شاء الله باش نشوفو السيمانه الجايه شنو غنقرا. ما تخافي والو، تخافي حتى حاجه. يلا اخرين مشاو ينعسوا ولا لينونا نايس. يلا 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 يلا. امين ادهم مرحبا بك ادهم. سهيل توجور نايس بروف ميرسي بوكو. عمر سيونس مات مع دابا واحد شويه واحد نص ساعه نديرو سيونس مات ماشي مشكل. زوت ابو بكر زوت وي هذيك ديال القاسم. انا ما كاين مع من دير زوت دابا. يلا الغار صايع مرحبا. فازي زازلوز انا جيت مرحبا. مواد يلا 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 يلا. صيفط ميساج لصاحبك قول له اجي. ما بقاتش زوت والو يا خويا كلشي تحد لينا. الله يصاوبو صافي يا ربي تحفظنا وتحفظكم. طوب استاذي امين شنبي ناضي صاحبي. فين هي التيك توك. بونسوار رقبق صحة حسينة. ودي حيدناها في الدار الحياة انتي. كلشي ساد 10 فيتاس. يلا ولدي ميرسي بوغ لو ميساج ميرسي بوغ فو ميرسي بوغ. يلا مشينا 2014 واحد الامتحان ساهل ماهل زويون غنبداوه غنحاولوا نخدموه. Donc, les grues sont utilisées dans les chantiers de construction pour lever les charges lourdes à l'aide des câbles en acier liés à des dispositifs spéciaux. Le but de cet exercice est l'étude de mouvement Dans un chantier, on a filmé le mouvement de charge C, de centre d'inertie G et de masse M 400 kg lors de son levage. Au cours de ce mouvement, le câble en acier exerce une force constante de vecteur T. On néglige tous les frottements. On étudie le mouvement dans un repère lié à la Terre supposée galiléen. Donc, هنا نمشيو نديرو الشيما غنحتاجوه عفاكم الدراري. الشيما غنحتاجوه الشيما غنحتاجوه. هادشي كيتعكس عندي معرفتش علاش. نحيدوه في خطرة. سمحوا لي الدراري واحد الدقيقة نجبد غير اللايف بحالكم باش الا كان شي مشكل تيبان ليا هنايا. نقطع اللايف باش كنشوفو حتى هنايا. دونك حتى كنتفرج في اللايف بحالكم بوغ كونترولي لي شوز واحد شويه. يلا ما عندناش مشكل. سير الله. دونك دابا الاستاذ جا عطانا هنايا اول حاجه عطانا هنايا صول عطانا هنايا الصول عفاك اسمح لي. عطانا هنايا الصول ها هو. وعطانا هنايا هذا
او زد عطانا هنايا او وعطانا واحد لا كيس ولا ما شنو سماها طلب واحد لو فيل كارل قالك دونك هذا سي وجا هنايا عطانا لا فيتاس واقيلا عطانا لا فيتاس اون فونكسيون دو طون فيها دو بارتي فيها هاكا وفيها هاكا إلا ما خفت نكتب وي اكزاكتومون دونك هنايا واحد جوج ثلاثة فيها حتى 3 سكوند فيها هنايا حتى 3 سكوند ها هي وفيها المسائل دونك مابقاش نكتب مزيان يلا دونك هنايا قالك الاستاذ ديتيرميناسيون دو موفمون من 0.33 ل 4 مكاينش مشكل دونك شنو غنديرو هنايا عفاك السؤال الاول ساهل السؤال الاول ساهل دونك هنايا غنمشيو من 0 حتى ل 3 سكوند من 0 حتى ل 3 سكوند دو بوان شنو غتقول الاستاذ غرافيكومون دونك عندنا la vitesse augmente avec le temps chien la vitesse augmente avec le temps donc la vitesse غتقول الاستاذ la vitesse مالها augmente avec le temps هنا avec le temps هنا دونك شنو غنقولو هنايا mouvement uniformément varié uniformément varié عندناش مشكل ما بين قوسين اكسيليري لا بغيتي اكسيليري حيت لا فيتاس غادي كتزاد وغتجي عاوتاني هنايا غتقول عاوتاني الاستاذ منين من 3 سكوند حتى فين قال لك الاستاذ بلس لانفيني ولا حتى 4 حتى 4 قال لك من 3 حتى 4 من 3 سكوند حتى 4 سكوند شنو عندنا غرافيكومون عاوتاني هنايا غرافيكومون عاوتاني هنايا شنو عندنا لا فيتاس كونستانت ها هي اوتوماتيكمون شنو غنقولو موفمون يونيفورم هاي كاينش مشكل لا دوزيام كيسيون البروف قالك بار ابليكاسيون كدا بغينا لا فالور دو لانتونسيتي ديال تي كاينش مشكل دونك اون لابليك دوزيام لو دو نيوتن تي عندنا هي هادي و بي عندنا دو جي فيغ لو با هي هادي donc le solide c'est soumis à deux forces deuxièmement système étudié donc عندنا هنايا système étudié le système étudié qu'on a شكون هو داك لا شارج سي واقيلا سمعها هي لا شارج سي allez bilan des forces bilan des forces شنو عندنا انها سمي ا دو فورس عندنا بي وعندنا تي طق عندنا فاك هنايا شكون هو هذا سون بوا عندنا شكون هو هذا سون بوا وعندنا شكون هي هذه سي لا طونسيون دو كابل هاي dans un repère عاوتاني dans un repère terrestre supposé galiléen dans un repère terrestre supposé galilien, on applique la deuxième loi de Newton. مزيان بمعنى عندنا سيدي بي بلس تي كتساوي لنا شكون ام فوا اج هنا خاصنا البروجيكسيون بما ان الموفمون ريكتيليان اون برودوي سويفون زد ساهله ماهله projection sur شكون sur OZ دونك بي عندنا معاكسه مع زد بي انفيرسمون مع زد غتكون عندنا موان بي ها هي بلس تي ها هي كتساوي لنا ان فوا ا زد انا جو شارج تي هذا غير شي جهه اخرى يعني غيولي عندك انت هنايا ام فوا ا زد زائد ام فوا جي حيت هاد بي غتمشي ام فوا جي غنفاكتوريزي بار ام غتبقى لي هنايا ا زد زائد جي دونك هادي اكسبريسيون اون جينيرال ديال تي pour application numérique غنديرها sur deux parties donc غنديرو هنايا sur شكون sur 0.03 secondes 0.3 secondes غنقلبو على az شكون هو az هو dv sur dt يعني هو لو كويفيسيون ديريكتور ديال هذا يعني هو الكويفيسيون ديريكتور ديال هذاك عندك 4 واحد عندك هنايا واحد شوف معايا عندك هنايا واحد عندك هنايا 4 دونك شنو غتلقى هنايا 4 1 وغتلقى هنا 0 0 دونك كتساوي لنا 4
يعني غتعوضها هنا شنو غتلقى تي كتساوي ام وقيله 400 كيلوغرام، ها هي 400 كيلوغرام، عندنا 4 زائد 9.8. هادشي غيخرج لنا بالنيوتن. السلام عليكم. حيت شنو غيتبدل ليا هنا في تي؟ غيتبدل ليا غير في لا بروميير بيريود غتكون عندها 4، نسيت ما درتش لي نوت ما تنساوش نتوما متر سكوند موان 2، والثانيه عندنا كتساوي 0 وسوغ 3 من 3 حتى 4 سكوند. شنو عندنا زد كيساوي 0 حيت موفمون يونيفورم، ما فين كتبت هاي فيتاس كونستون صافي. دونك شنو غيولي عندك تي كيساوي لنا غير 1 فوا زد يعني 400 ها هي فوا 9.8 تساوي شي حاجه بالنيوتن. حسابات ديروهم بخيتكم. نحل لكم لي كومونتير. شكون عنده شي سؤال؟ اصلا ساهل هادشي، ميمكنش يكون نورمالمون ما خصش يكون عندك سؤال. 5500 الاولى ولا الثانيه؟ ما عرفتش واش الاولى ولا الثانيه. دونك غتكون الاولى حيت الثانيه ما وصلتش. الاولى 5500 ياك 5520 هذه 5520 والثانيه ما غتوصلش توصلش ل 4000 3920 صافي 3920. اللي بغا يسكريني ليكرون سكرينيه باش ندوزو لدوزيام بارتي ساهله محاش نديرها كاع غنشوفها كي دايره واخا. دونك صافي كلشي كتبتو وليداتي مزيانين. سلام لاباس مرحبا. توجور نايس ميرسي. هاديك صبري كيجاوب مزيان. يلا وليداتي يلا. بوركوا بي كتساوي ناقص تي؟ بوركوا بي ناقص تي؟ شنو هي بي يساوي ناقص تي؟ ماداش انا بي كتساوي ناقص تي صاحبي حبيبي. بشويه لك بعدها مناضي الله يرضي عليك. بي كتساوي ناقص تي، منين تمشي بي كتساوي ناقص تي؟ ما كتبناش حنا بي كتساوي ناقص تي اصلا. هنايا عندنا بي انفيرسيون مع زد كتبت ناقص بي، وعندنا تي بحال كتبت زائد تي. ما درتش انا ناقص تي. فين هي ناقص تي؟ ما درتش انا الهضره هادي. يلا ندوز. ديمونسيون درناها من قبيله صاحبي. ندوز هايد درتها قبيله راه متتبدلش. درتها قبيله راه كيبقى تتبقى نفس الديمونسيون. هي غتشوف غير واش في او كاري ولا في اس واحد. دوز معايا دوزيام بارتي. غتبان معاهم ما كاتبين هنايا اش بغيتي تسمى مونطري ليكواسيون ديتيرميني كذا داكشي هذا. دونك غنعاودو هادشي هذا واخا ساهل غنعاودو ماشي مشكل. حيد الدوزيام بارتي غنعاودوها. راه درناها قبيله في التبريد في 2012 غنعاودو دابا في 2014 داكشي كيتعاود. دونك فين غنمشي دوزيام بارتي هي هادي. دوزيام بارتي سيدي غيتقطع لا شاك صاغيط ان اتيتود دوني غتقطع ولا و اون بارتي منها غطيح. ام اس كيساوي 30 كيلوغرام غيطيح سون فيتيس انيسيال ايتترا كذا اون موديليز لاكسيون ديال لير نعطيوها لك اون نيغليج لاكسيون دو لا بوسي دارشيميد نيغليجابل صافي واخا. يعني دابا انت عندك واحد الصندوق من ديك لا شارج غيطيح في هاد لاكس. ها هو راه بدلوه الاستاذ ردو دابا فيغ لو با وسماه ايكغيك ها هو وغيتم طايح هذاك السنايدر غيتم طايح. ها هو غيسومي دو فورس. شكون هما دو فورس؟ عنده بي بوحديتها وعنده هنايا اف بوحديتها. بوس دارشيميد دابا راه نيغليجابل وما زوجش يوصل لقطعتي. عندنا هذا هو او وعندنا هادي شكون هي؟ عندنا داك هو او وعندنا هادي شكون هي جي. مزيان. شنو بغا الاستاذ؟ بغا لاناليز ديمونسيونيل عاوتاني بحال دابا او كاري درناها قبيله ما عندناش مشكل. عطاك الاستاذ هنايا في جوج واحد عطاك الاستاذ بان اف انتونسيتي هي ك فوا في او كاري. اذا ك شكون هي اف
على في او كاري. اذا ديمونسيون غتولي عندك هنايا ديمونسيون هنايا ديمونسيون هنايا ماشي مشكل. قلنا ديمونسيون ديال اف هي لا ماس فوا لاكسيليراسيون، يعني غتبقى لك هنايا ديمونسيون ديال كا كتساوي لنا ديمونسيون ديال لا ماس فوا لا ديمونسيون ديال لاكسيليراسيون. وهنا غيولي عندك ديمونسيون ديال في او كاري. ديمونسيون ديال لا ماس هي غروند ام، هادي عندنا هي ال تي موان 2، هادي عندنا هي ال كاري تي موان 2. ماشا غيبقى لك في الاخر هي ام ال موان 1. دونك هادي هي الديمونسيون ديال كا. هاي يعني l'unité غتكون عندك هي الكيلوغرام متر موان 1. C'est facile, masse. Montrer que l'équation différentielle s'écrit sur la forme. مرحبا، كاينش مشكل. غادي نزرب واحد شويه هنايا، متخافش ما يوقع لك والو. هذا هو اس، هذاك اس سمي شحال من فورس، سمي دو فورس. كاينه غير بي وكاينه غير اف. ماشي كتعرفوا واش تكتبوه. صافي الزربه خاف نزرب. دوزيام لوا دو نيوتن، دوزيام لوا دو نيوتن اشنو غيعطيك؟ غيعطيك بان بي زائد اف كيساوي ام ا جي. projection sur OY. projection sur OY. P مع Y غتبقى P ناقص F كتساوي لنا M AY. P شكون هي M G، هادي شكون هي K فوا V أو كاري كتساوي لنا M فوا DV sur DT. تنجري حيت داكشي ساهل عادي مفيش مشكل. تنجري حيت داكشي ساهل مفيش مشكل. ها مفيش مشكل، ساهل ماهل فاصيل ماسيل حيد عليك. ها دونك غتهبط ام، شنو غيبقى لك هنايا خويا؟ غيبقى لك هنايا دي في سوغ دي تي كتساوي، غتهبط ام غتبقى لك هادي شكون هي؟ نشوف بحال هادي باش نشوفو شنو غيوقع لك. ما يوقع لك والو عاد متخاف من والو. غير هبط هادي هنا ام، هنا غيبقى لك هنايا جي ها هي ناقص كا سوغ ام فوا في او كاري. بعدا هنايا غيولي عندك نتا دي في سوغ دي تي زائد كا سوغ ام فوا في او كاري كيساوي لنا جي. ملي غتعوض كطاوله كلشي طاول كتبقى داكشي، كلشي طاول غتعوض نتا غتعوض كا سوغ ام غتلقاها كتساوي 9 10 موان 9 10 موان 2. شي خطأ درت؟ الو الو السلام عليكم. وي عافاكي عافاكي واحد نص ساعة وعاود عيطيني نسالي واحد اللايف. شكرا. صافي غيبقى لك هنايا 9، سمحوا لي غيبقى لك هنايا 9 10 على بيسونس موان 2 فوا في كاري كتساوي لينا 9.8. ها حبيبي اسهل حاجه، ساهل هادشي. ديتيرمين لا فيتاس في ليميت. كيفاش كنديرو في ليميت؟ كنشدو ليكواسيون كنحطوها في ريجيم بيرمان، اون ريجيم بيرمان، اون ريجيم بيرمان. شنو غيولي عندك في ريجيم بيرمان؟ على ان لا فيتاس كتساوي شكون؟ كتساوي ثابته، كتساوي في ليميت، وبالطبع لا ديريفي ديالها غتولي كتساوي لنا زيرو. دونك ملي كتغومبلاسي هادشي هنايا اش غتلقى؟ غتلقى هنايا زيرو زائد 9 10 على بيسونس موان 2 فوا في ليميت او كاري كيساوي لنا 9.8. اذا في ليميت اش غيساوي لك؟ 9.8 على 9 10 على بيسونس موان 2 غاسين كاري، ويخرج كيعطيك هنا متر سكوند موان 1. من بعد sachant que la vitesse كدا trouvée par l'application de la méthode d'Euler la vitesse V2. Et facile ماشي أولير. جا مسيو أولير عاوتاني شنو كنديرو؟ كاين فوق كنسمع أولير شنو كندير؟ كنشد ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي هادي كنحولها لاكسيليراسيون، يعني غتولي عندك اي ماشي هذاك السؤال 3 واقيلا. اي اش غتساوي لك؟ غتساوي لك ناقص 9 10 على بيسونس موان 2 فاياش في اي زائد 9.8، وغتولي عندك هنايا في اي بلس 1 كتساوي
كتساوي لنا في اي زائد ا اي فوا دلتا تي. الاولى كنجيبوها من ليكواسيون ديفيرونسيال، الثانيه حافظينها. شبغا الاستاذ في واحد عطاها لك بغا في دو، شنو غنديرو في في دو؟ شنو غنديرو في في دو؟ اش غتساوي لك؟ غتساوي لك في واحد زائد ا واحد فوا دلتا تي. ملي غتبغي تحسب هذا ما عندكش، متمشيش تقلب على هذا بوحديتو، ملي غتجيبو من هاد العلاقه غيولي عندك انت هنا ا واحد كيساوي ناقص 9 10 لا بيسونس موان 2 فوا في واحد زائد 9.8. اونبلاسيها هنا نيت، اش غتولي عندك في 2 نحسبو حساب واحد، غتولي عندك انت هنايا في واحد زائد حل القوس ناقص 9 10 لا بيسونس موان 2 فوا في واحد زائد 9.8 فوا دلتا تي. كلشي عندك ابليكاسيون نيميريك. هاد ا واحد اللي كان عندك هنا لقيتو انايا من هاد ليكواسيون، لقيتو انا هنايا من هاد ليكواسيون ها هو وعوضتو هنايا. حتى ما غيبقى لك والو. غنحل لكم لي كومونتير. صافي مزيان. حساب عادي، جوج وطنيات ساهلين، 2.97 في ليميت 10.43. دونك هادي القوائية 10.43 الدراري، 10.43 ليميت السكوند موانزان، والاخرى القوائية 2.96. هادي 2.96. عادي. واش تعرف راسك صحيح ما عمر تكون فيديو كبر من في ليميت. صافي درت لي فالور وليداتي، درتهم في راه او كاري. خطأت شي حاجة، ديما تنخطأ، ديت عليا انا. هادي او كاري سامحوني، ديما كنخطأ انا، ماشي مشكل، اخطاء تنديرهم انا، تنشوف ليه الاخطاء ديالي وليداتو ماشي مشكل. صافي. علاش دلتا؟ نديرو دلتا لا والو. علاش دلتا؟ دلتا عطاوها لك، دلتا تي عطاوها لك. صافي الدراري. غنعتذر منكم، عافاكم، نتشاور معكم، عافاكم. الله يجازيكم بخير. هذاك الامتحان اللي بقى سيونس مات نخليوه حتى لغدا. غدا ما عندناش حصه نورمالمون ياك. غدا انا نحط لكم دابا في اللايف شنو غندير. نخدم معكم هذاك صافي، نخدم معكم هذاك 2014 ونعطيكم شي تمرين واحد اخر يكونوا بجوجهم تمارين سيونس مات. هذا ما تيمنعش باش ان حتى البي سي يجي ولا يرضي عليكم. صافي وليداتي، غدا غنخليوه حتى لغدا غنخدمو فيه جوج تمارين سيونس مات. غنسيت الكاري صافي، راه نسيتو تما، راه عودتو تما مع الزربه. ميرسي بوكو، عارضي عليكم. صافي الدراري، يلا انا غنحط لكم في ستوري شنو غنديرو غدا ان شاء الله. غيكونوا جوج تمارين سيونس مات في الميكانيك، غيكونوا دوز اكزارسيس سيونس مات في الميكانيك. صافي غنحطهم لكم في ستوري. تنتمنى تكونوا استفدتوا. بون فان سواري. انا غنسجل لكم هادشي دابا في انستغرام ونخليكم على امل لقياكم ان شاء الله غدا. واش دوك لي في كامي نديرو ليهم الكاري؟ اللي فيه الكاري راه وليداتي، راه الكاري عندنا غير هنايا، راه هنا نسيت او كاري. الله يرحم والدينا مزوق فيكم، نسيت الكاري هنايا ها هو، الله يجزيك بخير. وهاد الكاري اللي نسيت هنايا ها هو هنايا وهو هنا. صافي ما دير فيهاش كار. الله يرضي عليك بنتي زين الوقيله. سكرين اخويا، بغيتي نحيد الكومونتير سكريني انا سكرين اخويا. سكرين داكشي اللي تعاودوه في الدار بشويه ليكم في بابي بروب. انا وليت كنجري عييت، سامحوني. دونك بون فان سواري، باي باي.